الشهيد، تمشيت في قلبي سنين توجعي، وأشعلت في الأعصاب شمعة أدمعي. أبا يا من النحريرة يا قبلة الفدا، رحلت وظل الحب يا مهجتي معي. أمط أمط غربة في الروح، طال اعتذارها عن الغيبة الكبرى التي لم تودعي. أخي وشقيقي، يا سماء محبة يشع سناها بين صحوي ومهجعي، ويا رفعة تبقى على شاطئ المناحنين لقاء رقى في كل موضع، ويا روح عين لم تغادر دموعها تطل على روحي وتشدو بها ارجعي، ويا حسرة الوقت التي لم تغث دما يعاتبها، يا ويل من فاعي. أسرعي، أبوك أبوك ندى الأيام، واشمخ ضرار من أقام حقول الذكريات بأضلعي. وأمك صنو الشمس زيتونة الضحى، يصبرها في الفقد وعد التجمع. وأختك في عيني ينصب دمعها، وأختك في عيني ينصب دمعها نياشين مجد كالأغاني بمسمعي. وأما أخوك الصقر فالحر لا يرى لمثلك ندا في العطاء المشرع. رأيتك قبل الناي، رأيتك قبل الناي ترتاد حزنه وتحمله من ضيق معنى لأوسعي. فيا لك من قاموس جرح منزه يصيح بنزف الجرح زدني وأبدعي. كم استلهم الإقدام كالشنفرة فتى أبي يعاف الأرض حد الترفعي. أقمت صلاة الغائبين فريضة على الجسد الأعلى فطهرت منبعي. سلام على الفردوس في وجه فارس له في يقين الفوز حلوى التضرع. سلام على المحمود صوتا وصورة على جرحه الدهري في جبهة النعي. سلام على الجنات نالت مقامها بمن كان في الأحرار أعظم مرجعي. سلام على دمع توضأ بالندى ونادى شموس النصر من جرح نصطعي. ستبقى مدى الأزمان فرضا مقدسا يقيم صلاة العز في خير مطلعي، ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان في الله مصرعي.